في الأول من أكتوبر عام 2015 بعثة أمريكية تكتشف بعد تنقيب دام 10 سنوات أن الحياة في سدوم توقفت فجأة. سدوم تلك القرية المعروفة إسلامياً بمدينة قوم لوط، النبي الذي سكن فيها قبل أكثر من 3500 عام. ذكرت في التوراة في سفر التكوين بأن الله عاقبها بالنار والكبريت، والتي تجمع الكتب السماوية وأهمها القرآن المفصل لما حدث لها بواقعية علمية أن قصاصاً إلهياً جعلها وأهلها كأنها لم تكن. لم ينج منها سوى النبي لوط وعائلته باستثناء زوجته، وفق ما روى القرآن وفصوله بسلسلة آيات موزعة في 9 سور. منها قوله تعالى: ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. لكن كثيرين لم يجدوا شيئا من سدوم طوال قرون، إلى أن عثرت بعثة أمريكية ثابرت على التنقيب مدة 10 سنوات في منطقة تل الحمام بالأردن على الآية التي طال غيابها، وهي خرائب سدوم، التي بدأ يتضح أن الحياة توقفت فيها فجأة طبقا لما ذكره البروفيسور ستيفن كولينز رئيس البعثة، وهو من جامعة تيرنتي ساوث ويسترن بولاية نيو مكسيكو، إلا أن كل مظاهر الحياة توقفت فجأة. هذا الكلام قاله كولينز في 28 من سبتمبر لعام 2015 لأول من نشر خبر العثور على آثار سدوم بالجنوب الأردني، وهي دورية بيبيولر أركيولوجي التي أعدت تحقيقاً معززاً بصور وبيانات نشرها موقع العربية .net. فبحسب ما ذكرت بموقعها، ومنه وصل الخبر إلى وسائل إعلام عالمية ما زالت تتطرق حتى الآن إلى مستجدات ما تم العثور عليه. وصفها رئيس البعثة بأنها مبان قديمة وأدوات من مدينة كبيرة جداً كانت في العصر البرونزي. كانت دولة ضخمة سيطرت على كل منطقة جنوب غور الأردن، كما قال: منطقة تل الحمام في الجنوب الأردني. هنا كانت سدوم التي حل فيها الخراب فجأة، تلك المدينة التي ذكرت التوراة في سفر التكوين بأن الله عاقبها بالنار والكبريت، لم تتهدم بكاملها كما كان متوقعا، مضيفا أن المعلومات عن الحياة في منطقة غور الأردن بالعصر البرونزي لم تكن متوفرة قبل تنقيبات البعثة الأمريكية، ولا وجود حتى لإشارة في معظم الخرائط الأثرية عنها بأن مدينة قديمة كانت فيها. شرح أن ما تم العثور عليه هو مدينة بقسمين، علوي وسفلي، فيها ظهر جدار من الطوب الطيني بارتفاع 10 وعرض 5.2 أمتار، كما ظهرت بقايا بوابات لمعبد ومثلها لأبراج مع ساحة رئيسية، إضافة إلى موقع يبدو أنه كان مميزا لأنه كان مدعما بحمايات خاصة، وكلها منشآت تطلبت أحجارا من الطوب بالملايين، إضافة إلى عدد كبير من العمال. إلا أن كل مظاهر الحياة توقفت فجأة بنهاية منتصف العصر البرونزي. هذه صورة للبروفيسور كولينز إلى اليسار، بينما تم العثور عليه من بقايا مدينة دمرها القصاص الإلهي. الشائع عن النبي لوط أنه ابن أخي النبي إبراهيم، كانا يسكنان بمنطقة واحدة وهي بيت إيل، القريبة حالياً من رام الله بالضفة الغربية، على حد ما يمكن استنتاجه مما ورد بشأنه في التوراة. ثم انفصلا كلاً بأهله وحاشيته. راح لوط يبحث شرقاً عن منطقة ريانة خضراء تتوفر فيها المياه والمراعي، فوجدها قرب مدينتي سدوم وعمورة المروية أراضيهما الخصبة بمياه نهر الأردن، فحط رحاله هناك واختار سدوم للسكن. عنها يذكر القرآن وحده ما اكتشفه كولينز بعد 14 قرناً، وهو أن سدوم كانت عليا وسفلى طبقاً لما في الآية 82 من سورة هود. قال تعالى: فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. فعشرات الرسامين تخيلوا عبر القرون ما حل بسدوم من خراب نادر. وورد في تفسير ابن كثير قال قتادة:
بلغنا أن جبريل أخذ بعروة القرية الوسطى ثم ألوى بها إلى جو السماء حتى سمع أهل السماء ضواغي كلابهم، ثم دمر بعضها على بعض، ثم أتبع شذاذ القوم سخرا. قال: وذكر لنا أنهم كانوا 4 قرى، في كل قرية 100,000، وفي رواية كانوا 3 قرى، الكبرى منها سدوم. قال: وبلغنا أن إبراهيم عليه السلام كان يشرف على سدوم ويقول سدوم يوم ما لك. وقال محمد بن كعب القرظي: كانت قرى قوم لوط 5: سدوم وهي العظمى، وصعبة، وصعوة، وعثرة، ودومة. احتملها جبريل بجناحه ثم صعد بها، حتى إن أهل السماء الدنيا لا يسمعون نابحة كلابها وأصوات دجاجها، ثم كفأها على وجهها، ثم أتبعها الله بالحجارة. يقول الله تعالى: جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل، فأهلكها الله وما حولها من المؤتفكات. وقال السدي: لما أصبح قوم لوط نزل جبريل فاقتلع الأرض من 7 أراضين فحملها حتى بلغ بها السماء، حتى سمع أهل السماء الدنيا نباح كلابهم وأصوات ديوكهم، ثم قلبها فقتلهم. فذلك قوله: والمؤتفكة أهوى. ومن لم يمت حين سقطت الأرض أمطر الله عليه وهو تحت الأرض الحجارة. ومن كان منهم شاذا في الأرض يتبعهم في القرى، فكان الرجل يتحدث فيأتيه الحجر فيقتله. فذلك قوله عز وجل: وأمطرنا عليهم، أي في القرى حجارة من سجيل. وقوله: وما هي من الظالمين ببعيد، أي وما هذه النقمة ممن تشبه بهم في ظلمهم ببعيد عنه. ومما يتضح من الصور حتى الآن وهي كثيرة وتبدو في أوان فخارية وكذلك غيرها، تدمير سدوم لم يكن بنار وكبريت وفق رواية التوراة، وإلا لظهرت آثار الحرائق على ما تم العثور عليه، ولا يبقى كحل للغز إلا ما ورد بالآية 34 من سورة العنكبوت عما يمكن أن يكون كويكبا سقط عليها رجسا من السماء، في إشارة إلى الفضاء، فانشطر إلى أحجار تساقطت عليها بالآلاف كالمطر، وجعلت عاليها سافلها، ثم طواها تراب الحطام أكثر من 35 قرنا.